السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون احوالكم جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هادي. اليوم vlog جديد في القناه. ان شاء الله اليوم غدا لواحد العيد الميلاد عند نادوش صاحبتي ناديه، وغادي نتجمعوا تما. والصراحة ما عرفتش على من كلشي عرضات، mais bon مزيان تعرفوا على ناس اخرين جداد وهادشي اللي كاين. دابا لقيتوني يلا غادي نفطر، هانتوما يلا غادي نفطر. دايرة هنا حليب بالشوكولاط، وغادي من بعد غادي نوض غادي نغسل وجهي لان فيه دوك القشور عاوتاني، دوك القشور اللي تيكونوا عرفتوا في البرد. البشرة فاش انا البشرة ديالي كتكون ليا هكا، كيكون عندي هذا المشكل هذا في البرد، تيوليو ليا فيها ديك القشرة من هنايا. ce qui fait دابا غادي ندير ليها واحد الماسك، هو ماشي ماسك، هو مقشر وقناع، ويعني 3 في 1. المهم انا غادي نوريه لكم ان شاء الله وصافي. غادي نغسل به وجهي باش يحيد ليا ديك القشره، لانه vraiment كيحيد ليا القشره. من بعد غادي ندير شي كريم هكذا باش تبقى البشرة ديالي يعني هذا مرطبه باش ما تنشفش ليا، حيت كي قلت لكم هذا المشكل انا كنعاني منه في البرد. donc الكريم اللي غادي ندير، الكريم اللي كندير ديما، انا ما كيعجبنيش نبقى نخلط في كثرة les produits. donc الكريم اللي غادي ندير ان شاء الله هي اسميتها نيفيا، donc نيفيا اللي كنوري لكم ديما وصافي. والمكياج عادي وغادي نلبس حويجاتي عادي. المهم خليكم معايا باش تتابعوا la vidéo ان شاء الله. بالنسبة للدار ما غاديش نصور لكم هنا الغدا وديك الشيء وكيفاش غادي دوز الروتين ديال الصباح، لان غادي دوز كباقي الروتينات اللي مولفه كندوز. بغيت نخلي باش نصور لكم الاجواء تاع عيد الميلاد وهذا الشيء اللي كاين. donc ما تمشيو فين، خليكم تابعين la vidéo حتى الاخر. وإلا كنتي كتشوفي القناة ديالي لاول مرة وكتعرفي عليا لاول مرة، فما تنسايش قبل ما تخرجي ديري j'aime وديري اشتراك، ديري اشتراك هو الاول، وتوركي على الجرس اللي حدا abonner باش توصلي دائما بالجديد ديالي. كذلك ما تنسايش ديري j'aime او like الفيديو من طبيعة الحال الى عجبتك، وشاركينا بالتعليق ديالك وبالتعليق ديالكم كلكم البنات، وفرحوني عاوتاني. راني كنفرح بزاف البنات ملي كنلقى التعاليق ديالكم والدعم ديالكم لهلا يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف بزاف. ودابا غادي نقول لكم فرجه ممتعة. البنات هذا هو القناع اللي قلت لكم، ها نتوما هو هذا غارنير، هانتوما 3 في 1. صراحة رائع هذا القناع، انا من نهار جربته وليت هو اللي كندير بزاف للبشره ديالي. جا معاها كيحيد ليا les points noirs، كيحيد دوك القشور كي قلت لكم، كيحيد يعني ديك القشرة الميته، كيخلي الوجه صافي وبحال درتي ليه nettoyage، عرفتي راه زوين. كنصحكم به البنات، والثمن ديالو جد مناسب. انا كنت خديتو ديك الساعة في مرجان، كانوا داروا ليه promotion، كانوا خلاوه ب 60 درهم ولا ما عرفتش 65. المهم البنات راه خطير، كنصحكم بهذا الماسك هذا. البنات انا وجدت راسي دابا صافي، وجدتو دغيا دغيا ولبست لوليداتي حتى هما. دابا غادي نخرجوا، راه تعطلت كيف العادة، انا دائما ال retard، ديما ال retard. المهم بالنسبة للميك اب درت هانتوما كيفاش خدمت فوق عينيا، بما انني لابسه الاحمر، وصافي. واحد الضفر مشى مسكين طار. انا غنخرج دابا البنات، فاش غادي نوصل تما غنصور لكم الاجواء كيفاش دايرين. بالنسبة للبسه ديالي هانتوما لابسه هاد اللعيبة هادي خديتها من مروه، فيها هاد الخط هذا اللي كيبري من هنايا ياك، وطويلة طويلة vraiment طويلة حتى للركبه مع سروال كحل صافي. ودرت هاد الشال في الاحمر حيت فيها خطوطه هنايا في الاحمر، وهذا الشيء اللي كاين. donc غنخليكم دابا حتى نوصل تما ان شاء الله ونتلاقاو. تلاقينا هنايا في l'anniversaire عند ناديه، بلاتي تعرفوا عليها. بنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصداع غنقول لكم. المهم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ واحد الفنيكيش كيبان ولا ما كيبانش؟ لا، واحد الفنيكيش عندها، واحد الفنيكيش عندها. اللي عندها شي بنيه تجي تخطب. زيون زيون زيون، ما شاء الله. بارك الله فيك، الله يحفظك. ديال voilà البنات، تا سالينا ديال التحيه ودير لكم واحد التحيه ان شاء الله. راه مشغولة دابا مع البيبي وصافي. المهم، من بعد نتلاقاو ان شاء الله. Bon anniversaire les petits Indiens. Bon anniversaire les petits cow-boys. Venez chanter, danser avec tous vos copains. Ici tout est permis, on s'amuse bien. Bon anniversaire les petits Indiens. Bon anniversaire les petits cow-boys. Allumons les bougies sur le grand gâteau. Laissons faire la magie, c'est l'heure des cadeaux. Les garçons, les filles ont les yeux qui brillent devant les desserts chocolat vanille. Voilà les cookies made in Buffalo, plein de gourmandises pour ma jolie squaw. Bon anniversaire les petits Indiens. Bon anniversaire les petits cow-boys. Venez chanter, danser avec tous vos copains. Ici tout est permis, on s'amuse bien. Bon anniversaire les petits Indiens. Bon anniversaire les petits cow-boys. Sur un air de banjo et d'harmonica, chantons Happy Birthday encore une fois. Comme tous les ans, en ce jour de fête, souhaitons du bonheur à tous les enfants. Qu'on habite un ranch ou dans un tipi, sous le grand totem, on s'est réunis. Bon anniversaire les petits Indiens. هذه البنات الحلوة صوبتها وجدة ناديه. بالنسبة اللي بغات la recette، تدخل la chaîne ديال وجده، راه غادي تلقاها تما، غادي تحطها ان شاء الله عما قريب. انا غنخلي لكم قناة نتاع وجدان في صندوق الوصف. Bon anniversaire les petits cow-boys. Venez chanter, danser avec tous vos copains. Ici tout est permis, on s'amuse bien. Bon anniversaire les petits Indiens. Bon anniversaire les petits cow-boys. Allumons les bougies sur le grand gâteau. Laissons faire la magie, c'est l'heure des cadeaux. سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. Happy birthday to you. أسكا سامباركي، أسكا سامباركي، أسكا سامباركي. خلاص. صافي البنات، احنا رجعنا دابا، رجعت للدار. العيد الميلاد صافي سالا. الصراحة داز زوين زوين بزاف. كنبغي نغتنم الفرصة ونقول ناديه شكرا بزاف بزاف على العراضه، وصراحة العيد الميلاد داز زوين من داكشي الرفيع. ضحكنا، نشطنا، تلاقينا، تلاقيت مع شاغم بلادي وتلاقيت مع ماجدة بيوتي. ماجدة خلاص راه اخت ناديه، وشاغم بلادي راه صاحبتهم، تلاقيت معاها وراه شفتوها déjà في ال vlog. وصافي، تعرفت على ناس اخرين، ناس جداد، وتعرفت على واحد السيدة حتى هي اللي كنبغي نبلغ ليها تحية من هاد la vidéo هادي. فريده، الا كنتي كتشوفي هاد la vidéo هادي، باني عندي في ال commentaire. السيدة الله يعمرها دار، ظريفة بزاف ونيتها صافيه. يعني انطلاقا من الهضرة ديالها كتبان واحد الانسانة اللي vraiment نيه بزاف. صافي، هادشي اللي كاين. سمحوا لي لما بانتش لكم ناديه، لانه بغيت ندير معاها تبان في معايا في ال vlog، ولكن مسكينه كانت مشغولة بزاف بزاف، وراكم عارفين اللي عنده شي مناسبة كيفاش كيكون، راه الله يكون في العوان. وصافي، هادشي اللي كاين. وحتى بنتي انا دابا ولدي راه قريب ليهم l'anniversaire ديالهم، غادي ندير لهم عيد ميلاد واحد لانهم تولدوا كلشي في شهر واحد. Donc قررت، واخا ولدي تزاد في الاول وبنتي في الاخر ديال الشهر، ولكن قررت باش نجمع ليهم العيد الميلاد ونديرو ليهم في نهار واحد وصافي. ان شاء الله راه فاش غنديرو، bien sûr غادي نحطو لكم ونشارك معكم الفرحة ديالي وتشوفوا الاجواء كيفاش غادي يدوز عندي العيد الميلاد. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يكمل ليا بالخير حتى نديرو الى كتاب ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين. Donc بلا ما نكثر عليكم كثرت bla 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 bla، غادي نخليكم ونضرب لكم موعد لانه vraiment عييت عييت بزاف. غنمشي ن démaquiller، نغسل وجهي وصافي، ونمشي نشوف ولدي، راه خليته دابا غير مع باه، قلت حتى نقفل معكم ال vlog. كيف العادة ما سخيتش بكم، نضرب لكم موعد فيديو اخرى ودائما مع الجديد. ودابا غنقول لكم الله يعاونكم حتى نتلاقاو في فيديو اخرى.